إذا خلال هذا الفيديو غنشوفوا كيفاش كنتعاملوا مع لي زاشا د مارشانديز. إذا غادي ناخذ مثال. إذا هنا عاطينا جوج ديال لي فاكتور. الفاكتور الأولى هنا الرقم ديالها هو 12 على 17 والفاكتور الثانية هي 66 على 17. إذا مثلا غادي نسجلوا أول فاكتور داشا. مثلا في 7 شهر 3 2017 شرينا بواحد المارشانديز الثمن اللي هو 6000 درهم اور تاكس. التي عليه هو 1200. اذا هذه بالنسبه لنا فهي ريكوبيرابل، عندنا هذه اشا. اذا المجموع تي تي سي هو 7200 درهم. الفورنيسور اللي شرينا من عنده هو كازا سوفت. وبالنسبه للخلاص باش غنخلصوه بار بونك. نورمالمون الكتابه بهذه الطريقه شويه صعيبه. علاش؟ لانه في الحقيقه هي كتبان اوبيراسيون وحده، ولكن هي دوز اوبيراسيون اللي غنديرو. لوبيراسيون الاولى، اذا نهبط شويه لتحت غيبان لكم التفاصيل. لوبيراسيون الاولى كنقيد بانه درت لاشا د مارشانديز و ايطا تيفيا، وبان الفورنيسور كيتساني 7200. اذا هذه هي عمليه لاشا، اشا د مارشانديز هي هذه العمليه. ثم العمليه الثانيه هي ديال الخلاص البيمون او ريغلومون ديال الفاكتور. باش غنخلص بار بونك. داكور. اذا حتى في ساج، لوجيسيال ساج باش كنتعاملوا معاه كنتعاملوا بهذا المنطق. عندنا لي زوبيراسيون داشا وهنا لي زوبيراسيون ديال التريزوري. دونك عندي هنا لا بونك. اذا غادي نمشي غنقيد اول اوبيراسيون. دونك عندي في لا دات هي 7 شهر 3 اللي هو مارس. اذا نمشي للوجيسيال ستركتور، باردون، تريتمون، جورنو دو سيزي. غنقلب على مارس. اذا اشا ها هي مارس. لو جور هو لو 7. نيميرو دو فاكتور 12 على 17. ريفيرونس ما عندناش، ماشي مشكل. النيميرو دو كونت عندنا اشا د مارشانديز هو 6111. 6000 نو طابيلاسيون. اذا ها هو كتب لي هنا. دونك اشا د مارشانديز. هنا من الاحسن نجي نكتب فاكتور اف نيميرو 12 على 17. داكور. ونجي في الديبي. اذا قلنا في الديبي 6000 درهم اونطري. هنا غادي نضيف تيفيا اللي هي ريكوبيرابل. اذا غادي نجي غنخلي نفس المعلومات. غنجي هنا ليطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج هي 34.55. فوالا 34.55 طابيلاسيون. اذا نلاحظوا انه حسب هاد التيفيا، حسبها اللي هي 1200. دونك ندير اونطري. بقى ليا نقيد بانها محسوبه او هي كريدي خاصني نخلص به الفورنيسور. دونك هنا خاصني الفورنيسور هو كازا سوفت 4411. غنمشي غنجي هنا ندير 4411 غيعطيني فورنيسور. ولكن هاد الفورنيسور شنو سميتو بالضبط هنا باش غنخدم بالنيميرو دو كونت ديال. اذا غندير هنا 44 وندير طابيلاسيون غيعطيني لي فورنيسور ديالي. غنختار كازا سوفت ثم اوكي. غنجي للجهه الاخرى. لاحظوا انه اوتوماتيكمون دار الكالكول ديال هاد الجوج هذا عطاتني 7200. اذا اونطري. اذا سجلت العمليه الاولى. اذا عندي كريدي عند الفورنيسور. جو فيرم. دابا غنمشي للبيمون، ستادير ان هاد 7200 درهم غنخلصها من البنكه غنخلصها للفورنيسور. اذا غادي نمشي هاد المره الكود جورنال اللي هو بنك في مارس. دونك ها هو كليكي دو فوا. التاريخ مثلا لو ريغلومون لو 7 ندير لو 7. نيميرو دو فاكتور نفس الرقم 12 على 17. نكبر شويه. نيميرو دو كونت. اذا في النيميرو دو كونت هنا غنمشي الفورنيسور هو 4411. فوالا اذا 4411 طابيلاسيون. اذا هنا غنكتب ريغلومون فاكتور اللي هي 12 على الرقم ديالها 12 على 17. داكور.
هنا شكون هاد الفورنيسور هذا اللي خلصتو؟ غندير هنا 44 ثم طابيلاسيون. الفورنيسور هو كازا سوفت دائما، ندير ليه اوكي. اذا شحال غادي نخلص هاد كازا سوفت؟ غادي نعطيه المجموع. اذا شحال المجموع اللي عندي اللي هو تي تي سي هو 7200. نكتب هنا 7200 اونطري. اذا لاحظوا انه دابا اوتوماتيكمون لوجيسيال كيقترح ليا لو كونت ديال لا بنك اللي هو 51 41 ديال طابيلاسيون. ها هي دابا بنك، وغادي يعطيني القيمه ديالها اللي هي 7200. انا دابا درت الريغلومون ديال هاد الفاكتور.